وديما بين ما مشينا كنجيبوا العز. عاش الملك بكل افتخار، عاش الملك بكل افتخار. والمغاربة ديما واحد واحد. المغرب 5 ديري على خصنا مرحبا به، ولكن حنا بجهد الله تعالى وبجهد الجمهور المغربي. كنتمناو التوفيق للجميع ان شاء الله، ومبروك علينا وشكرا لكم. التحيه، فرحانين بزاف، والله العظيم فرحانين واحد الفرحة ما تصورش. شكرا شكرا، كنتمنى لكم التوفيق. يلا كاش الكلمه. وزيدكم يا اخوان، هذاك الممثل الفكاهي ديال محمد خياري اللي قال للمغاربة واحد الوقت، يقول له حنا كنمشيو للوالا ورجعوا حنا للوالا، فهمتيني؟ يبقى دابا العز ليهم، هما خلاو العز ومازال غيجيبوا العز، وبكل افتخار عاش الملك. البطوله، والبطوله مصاويه غدا ان شاء الله. مبروك علينا البطوله. وفرنسا. البطولة مصاويه. وتا فرنسا بجهد الله تعالى تا هي غنزحوها. والكاس ديالنا، الكاس. والكاس ديال المغرب اول مرة في العالم. ديالنا. الله عليك، الله عليك سي روينه، الله عليك. ها افلاطون عبدو فلوق. يوتيوب يوتيوب، واه. يلا بدي خدام عليها، وقفوا لي الريق دابا. افلاطون عبدو فلوق. بالمنتخب المغربي اليوم كنباركوا لكم الفوز بالمنتخب المغربي. مباراة زوينة، وخاصة الأول ما دار والو الصراحة، ضيعوا بزاف الفرص، ولكن الماتش الثاني زيدوا معنا الدراري، فخليهم لينا ان شاء الله. المهم مبروك الدراري، نمشيو نتقابلوا مع فرنسا ان شاء الله، يكون معها الخير مربوحة ان شاء الله. الله عليك، ديما المغرب ديما. العز المغرب، احلى مغرب ومغرب ومغرب. عاش المغرب ولا عسنا الخيل ولا عن الحاقدين. الله يا ودي راسك الله. هذا هو هذاك هو. الله عليكم، مبروك المغرب، مبروك المغرب. ديما المغرب، ديما المغرب، ديما المغرب. أسبق الله عليكم، ديما المغرب. ديما المغرب، ديما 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 الربح ان شاء الله. عليك. السادة، الله يعطيكم الصحة، العواد. صافي، كنهنيو المنتخب المغربي على هذه المقابلة الرائعة اللي قدم، وبخصوصا النجم ديالنا اوناحي وابراهيم دياز اللي كان عليه انتقاد شديد، عطانا جوج ديال الكواري مهمين. بمناسبة الفوز كنهنيو المنتخب الانتصار ان شاء الله على فرنسا. الله عليك. الله يخليك اخويا ولك. اخويا مشتكي جاك المنتخب المغربي اليوم في هذا اللقاء ديال المنتخب الكندي. اسمع، هي الصراحة ربي تقال، فهمتيني؟ كان تيقولوا بان المغاربة يعني 25 دقيقة الاولى يعني المغرب ما في يعني غيخسيوهم، غيجيو بكريم مساكن هو هما سيدنا محمد كلها واقفة لا مع السعده، وحنا عفوا يعني جنوب افريقيا مثل العربية كاملة عامة، لا من السعودية لا من مصر لا من تونس لا من الجزائر لا من العراق، من اي اتجاه اللغة العربية كلها واقفة مع المغاربة. يعني كل شي واحد مسلم كهو مسلم غير المغاربة يخسروا، فهمتيني؟ واخا يعني كاين السعودية كاين الامارات كاين قطر كاين عنده فروق، ولكن بغاو المغرب يربح. علاش؟ لان المغرب راه شي حاجة كبيرة عند الله تعالى، فهمتيني؟ وزيد واحد القضية بينها لك وتعرفها مزيان، فهمتيني؟ يعني الدعاوي ديال الله تعالى والدعاوي ديال الوالدين ديال اللاعبيه ولا المتفرجين ولا الجمهور، فهمتيني؟ ذاك الدعاوي الصلوات اللي كيديروا معها اللي الله تعالى استجب ذاك الدعوة ديال الناس، فهمتيني؟ استجب الله تعالى الدعوة وفرح لهم سيدي وعم كافة، ومبروك على سيدنا الله يسرو. أسبق الله عليك خويا مشتاق، أسبق الله عليك. الله يتك. يقول لك يا وليدي الا ما جا القلق، الا ما جا القلق. على فرنسا، على فرنسا، على فرنسا. فرنسا؟ فرنسا، على فرنسا. فرنسا. سيدي، الا ما جا مرقانا، الا ما جا مرقانا، الا ما جا. على فرنسا، على فرنسا، على فرنسا. فرنسا. فرنسا، على فرنسا. فرنسا.